طولي حلو الحمد لله، طولي 153. لبنان يا مقامر. قلتلك قديش طولي. نصيب قدر يا محمد. أبو البراء مسا النور. طولي 153. ربيعة مسا النور. راسي سعيد. هاي كارلوس. مين الله يحفظه. طولي. على راسي أنا طولي 100. منيح للشب. السلام عليكم. السلام. شكرا شكرا يا مغامر. كينج يا هلا مسا النور. رز وعليكم السلام. انت من وين؟ من لبنان. أنا متواضعة كتير. يا ساعة بكرة بنشوفك. والله ما عندي وقت محدد. أبو كريم يا هلا مسا النور. أقول لك عبكرة بدي أفتح بالشغل، عبكرة بفتح بالشغل، بس خلص شغل وكل شي بفتح. أهلين يا جان، مسا النور يا جان. يعني ما عندك شي قصة نحكي فيها؟ والله افتح انت القصة. شو بتشتغلي؟ ممرضة؟ أنا منيحة جدا الحمد لله يا سعيد. انت مغربي؟ لا. تلاقي الخير يا محمد، الحمد لله. ماني من سوريا، من لبنان. ميرسي يا هيمة. عراسي داوود. سلام سلامات. تلاقي الخير يا حسن. عراسي يا جان. هادي مسا النور. شيف إيهاب يا هلا مسا النور. أديب الحمد لله، انت كيفك؟ زوزو يا هلا. من وين بلد؟ من لبنان. ما في شتا عندكم؟ في تلج. من لبنان أنا. راسي يا جان. لا ما في داعي تكبس، الحمد لله ال live 180، ما بحاجة لجميلتك. تمام يا هلا، اشتغلنا من قديمين تيك توك. كيف يعني؟ تشرفنا والله، أحلى ناس على راسي والله يا أبو أحمد. الواحد ما بيعرف شو بده إياه. مرحبا، الحمد لله يا هاني، انت كيفك؟ مرشحة؟ أنا صوتي هيك. أنا مريض. أنا بداوي بس الخرفانين. شو الوضع بلبنان؟ والله أنا بالسويد ماني بلبنان، بس أكيد بيهوي الوضع. بأي قسم بتشتغلي؟ بشتغل مع الخرفانين، مع الزهايمر. من وين؟ أهلين يا سام، مساء الخير. على راسي يا أبو أحمد، تشرفنا. السويد والله ما بهرب عالم، so ما بعرف كيف بيجي عالسويد. حماد يا هلا مرحبتين. يعني القديمين عم ينعودون عضلة أصابع. على راسي والله. والله الحمد لله يا سام، انت كيف؟ قصدك المسنين؟ ايه المسنين بس معهم زهايمر، يعني مرض الزهايمر. الله يسلمك. الله أهلين. أنا حدود تركيا، تشرفنا. سؤال جميل أنا علي. okay. والله لا أبالغ، جوزي متوفي. أبو أحمد يا هلا وسهلا. سلام يا إبراهيم. الإنارة هيدي تعود التيك توك. شغل يعطيك العافية يا رب. شكرا يا مغامر. ألفريدو يا هلا. جولان الحمد لله، انت كيف؟ إذنك معك يا ابن حلب. بونوي كم عمرك؟ 31. عشو عم تضحك يا عبد الكريم؟ أنا عيوني عسليات. yes عشان لازم المريض بشوفه. ميرسي. الحمد لله يا فريد، انت كيف؟ وعندي تشرفنا والله. سام ميرسي من لبنان. لا جوزي عطاك عمره متوفي. لا ما بدي اتجوز. هاي هاي وحيد. شكر الرب ان شاء الله على طول. ما بدي ابن حلال. لا ما بدي، تعودت على ولاد الحرام. مريم بصراحة أنا حابب أتعرف عليك. استغفر الله. تعيش تعيش. ليش؟ شو ليش؟ أنا غالبا الناس اللي عم بيطلعوا بحياتي كلهم ولادين حرام، الله وكيلك. بيكون إلي ما إلي يومين عم بمدح فيه فبيقوم بيطلع سرماية. ما بيمضى يومين كاملين ها بيصير صرماية. مدام يوسف تشرفنا. ميتا ميرسي يا ميتا. كيف البلدات عندك؟ أنا قريبة من البحر علوا. لا مجمدين، شو بدنا نعمل، تعودنا. أهلا يا أبو يوسف. Are you from Lebanon? And you? مرحبا، من وين انت؟ من لبنان. ما في حدا منيح. محل حا محا بحب حا. متى ينقفل علينا الباب؟ أي باب؟ باب قلبي مسكر وخالص. مسا النور. تمام يا هلا. بيجيك على بيروت؟ ليه؟ إن شاء الله يا أحمد. غريب لهجتك سورية. محمد مسا النور. Nice to meet you. Thank you. Where are you from وحيد؟ تصبح على خير، تلاقي الخير. البحر. من لبنان أنا. ملوخية يا محمود. أنا إيه إيه طبعا أنا جبل ما بيهزني شعرة، مش ريح، شعرة ما بتهزني. شو بعمل بالسويد؟ جيت صغيرة and from Indonesia. Okay, nice to meet you. You are welcome in my live.